يتجدد لقاؤنا أصدقائي من جديد، ونكمل مع بعض 5 فقرات جديدة خاصة بالتنسيقات. 246 تلوين سطر بعد سطر، أزرار مبرمجة ضمن خلايا الإكسل، عدد ساعات العمل، عدد الأسطر وعدد الأعمدة، نسخ ولصق التباط من ملف إلى آخر. We will meet again, my friends. And we will complete with some 5 new paragraphs of coordination 246 coloring line by line 203 buttons programmed into Excel cells 202 number of working hours 199 number of lines and number of columns 197 copy and paste a link from one file to another. الفقرة الأولى 246 تلوين سطر بعد سطر. First paragraph 246 coloring line by line. تكون هي الرو. ماذا تعمل الرو؟ الرو تعطينا رقم الصف المحدد. عندما نقف على الصف الأول تكون نتيجة 1، الصف الثاني تكون نتيجة 2. هذه الدالة تعطي رقم الصف. أما الدالة الأخرى التي تحتوي الرو هي الدالة تعطي ناتج المحتوى إذا كان رقم فردي. فإذا إن هذا ISODD يعطي ما هو موجود بالرو. إذا كان 1 أو كان عدد فردي يعطي الناتج true. فإذا نحن الآن تعلمنا خاصية الدالة الأولى وخاصية الدالة الثانية. لذا عندما نحدد F9 للدالة الأولى نرى أنها استنتجت برقم 1. أما عندما نقف في السطر الثاني ونرى ناتج الدالة تعطينا رقم 2. فإذا الناتج النهائي يكون أن 2 بالنسبة للدالة ISODD هي كلمة false. نستنتج من استخدام هذه الدالتين أننا حصلنا على هذه البيانات true false true false. نستطيع أن نستغني عنها لأننا كتبناها ضمن التنسيق الشرطي. ماذا فعلنا؟ حددنا هذا المجال كله وطلبنا التنسيق الشرطي، ومن التنسيق الشرطي كانت عملية تخصيص الدالة في موقع صيغ. هذه الدالة عندما سجلناها، عندما كتبناها هنا وحددنا الخاصية، طبعا يمكن أن نغير من لون أحمر إلى لون آخر، تفعلت جميع هذه الأقسام الخاصة بالتحديد. لنرى الآن سوف يتغير اللون إلى اللون الآخر. فإذا العلاقة الأخيرة التي وضعت إنها للاستئناس فقط لأنها غير قابلة، لأنها ضمن التحديد لكنها رقم 12، لذلك أصبحت لون أبيض غير متوافقة مع التنسيق، لأن التنسيق الترو يكون لونه لون أخضر. شكرا لمتابعتكم. معكم مبرمج جورج منصور. الفقرة الثانية 203 أزرار مبرمجة ضمن خلايا الإكسل. The second paragraph, 203 buttons programmed within the Excel cells. رقم 50. درس رقم 50 هو مجال من الجدول
يوجد لدينا زر، عندما نضغط على هذا الزر إنه يختفي ويظهر زر آخر، وعمود السي وعمود دي تختفي وتظهر. لنرى البرمجة. هذه هي البرمجة، كيف تم إظهار أو تصميم هذا الزر عن طريق هذه الأدوات. تم سحب هذا الزر وربطه مع ماكرو، ولنرى الماكرو الموجود أو البرمجة الموجودة في هذا الملف. البرمجة الموجودة في هذا الملف، نحن لدينا زر إظهار وزر إخفاء. زر إظهار وزر إخفاء تعمل على أولا البرمجة تثبيت حركة الشاشة وثم إعادة حركة الشاشة. هذا زر الإخفاء الذي ضغطناه نقوم ونبرمج أننا موجودين في الصفحة الأولى، والأداة مرسومة صورة كذا. نطلب عملية أنها تختفي. لا اختفت الأداة التي تم النقر عليها. ثم أداة أخرى نطلب عملية أنها تظهر. فيزيبل هذه الأداة تظهر، الأداة الأولى تظهر والأداة الثانية. لنرى أن هذه الأداة الصيغة إنها إخفاء العاملة، يطلب منها أن تختفي. فإذا البرمجة الموجودة هنا إنها تخفي هذه الأداة التي تكون ظاهرة وتظهر أداة الثانية. ونفس المبدأ with sheet 1، المجال الذي هو عمود سي والعمود دي يطلب منه أن يختفي أيضا، وتنتهي عملية الويز وتنتهي عملية. أما عملية الإظهار فهي معاكسة، أننا الأداة الأولى التي كانت يطلب منها أن تظهر يطلب منها أن تختفي. فبهذه الحالة استنتجنا وعرفنا كيف يتم تصميم زر وربطه عن بهذه الطريقة، ربطه مع زر الأول الآخر حسب البرمجة. إننا هذا الزر ربطناه مع زر إخفاء وتبرمج على هذه الأساس. شكرا لمتابعتكم. معكم مبرمج جورج. الفقرة الثالثة 202 عدد ساعات العمل. Third paragraph 202 number of working hours. فيديو 202 على قناة اليوتيوب التي تخص رقم 48. إن هذا الرقم 48 سوف نعالج فيه جمع ساعات الدوام. إنه خاص بالصفحة رقم 8. لدينا فكرة جمع ساعات الدوام، لنرى ما هي الإشكالية الموجودة. ولدينا فكرة إخفاء وإظهار زر موجود على خلايا الإكسل. ولدينا فكرة معاينة الصفحات. ولدينا فكرة تحديد عدد الصفحات التي سوف تطبع. نكون قد انتهينا من الصفحة رقم 2. فإذا الفكرة الأولى هي جمع ساعات الدوام. لنفترض أن موظف تم دخوله الساعة 7 وتم خروجه الساعة 3، فإذا عدد ساعات دوامه 8 ساعات. واليوم التالي الساعة 6:45 الساعة 3:15 عدد ساعات دوامه 8:30. لنلاحظ التنسيق الموجود هنا 8 و8:30 يختلف عن التنسيق الموجود هنا، لأننا تم تنسيقه عام. هنا تم تنسيقه بعد عملية الطرح بوجود القوس المربع الكبير حول الساعة، واستنتجنا منه أنه تم الجمع صح. تم الجمع أنه استخدم 24 ساعة. فإذا العلاقة الرياضية ترى الخروج من الدخول استنتجنا أنه، لكن عملية الجمع مختلفة. تم الجمع ب 24 و15. هذا الجمع نلاحظه لأننا استنتجنا هذه لأنها تم تنسيقها. لنعود إلى ملف الإكسل التجريبي ونلاحظ أننا عندما نكون قد وضعنا
علاقة الجمع لهذا المجال وغيرنا التنسيق إلى H بدون الأقواس، تم استنتاج أن هذه المساواة تكون 24 و15، أما هذه المساواة تكون 0 15. هذا الموضوع جدا مهم، خاصة في هذه الساعة الحرجة عندما نجمع ولنفترض بتغيير ساعة الدوام الآن نستنتج أنه عمل 21 ساعة وربع، إن النتائج صح بين الإسلام. أما عندما نكون قد تجاوز 24 هذا الرقم خطأ ولا يجمع صح في النتائج. فإذا لكي نتعلم عملية دخول وخروج الموظف، وأيضا أشكر الجهة التي تم عرض هذا الفيديو وخصته وعدلت عليه بما رأيته مناسب. الفقرة الرابعة 199 عدد الأسطر وعدد الأعمدة. Fourth paragraph 199 number of lines and number of columns. القبيل آخر درس قبل الدرس 100. نشكر الله أننا توصلنا إلى هذا العدد من الدروس، وهذا الدرس له الفقرة 37 التي سوف تتابع فكرة جديدة تم تلميح لها في الدرس 34. هذه الفكرة تقوم بتحديد المجال. إنه يطلب مننا تحديد مجال لنرى أن عندما يكون لدينا ملف إكسل ونطلب البرمجة الآن، يكون البرمجة أسهل. يطلب منا مجال، هذا المجال يمكن تحديد عندما نحدد أن البرمجة تكون هنا ونقول له أوكي. هذه ذاكرة البرمجة أصبحت في هذا المتحول، لنرى أن هذا المتحول أخذ عدد أسطر وأخذ عدد أعمدة. لنعود ونطلب البرمجة ونحدد المجال ونعطيه زر أوكي، نرى أن ال A وال B لم يأخذ. الآن ال A أخذ عدد الأسطر وال B سوف يأخذ عدد الأعمدة، وبذلك انتهينا من درس 199 للسبت. الفقرة الخامسة والأخيرة لليوم 197 نسخ ولصق ارتباط من ملف إلى آخر. Fifth and last paragraph for today 197 copy and paste a link from one file to another. تتابع فكرة نفس الموجودة ب 34 لكن نعدل عليها برمجة صغيرة جدا. أن المجال الذي سوف يحضرني من الملف رقم 3 المغلق يجب أن يكون فيه لصق ارتباط. فإذا نلغي هذه الأسطر عندما نلغيها الفايل نيم يحضر جميع العلاقات الرياضية الموجودة في هذا. سوف لا نعود ونستذكر ما تم شرحه في الدرس 34 لأنه تم استيفاءه بتقريبا 12. نعود ونطلب الملف، يقول لنا ما هو الملف، هذا الملف المغلق، ويقول لنا أين المجال الذي سوف أكتبه. ممكن كتابته في أي واحد وأين سوف. فإذا الآن نلاحظ أنه سوف يحدد أنه بأي ورقة تريد أن تكون. يتم الآن استدراج. تم إختار ملف فيه العلاقات الرياضية. نلاحظ أنه في إنها علاقات رياضية، إنها أحضرت مصفوفة أيضا. وعند تغيير نلاحظ الآن نحن سوف نغير بالملف رقم 3
هذا هو الملف. إذا وضعنا رقم 444 نلاحظ أن ملف ال MDR تم تغييره إلى 444 أيضا مع هذه العلامة. شكرا لمتابعتكم. أشكر متابعتكم أصدقائي، نلتقي في الأسبوع القادم إن شاء الله. Thank you for watching, my friends. See you next week, God willing.